السلام عليكم. باش نصايبو هاد لا روب دو ماريي ولا هاد الفستان العروس للدميه، غادي نحتاج لو كوردون. الكوردون باش تجيني الكسوه فيها واحد لا بريونس وتكون كسوه واقفه. وهاد لو فوال اللي فيه دي ستراس كنت خديت واحد الطرف هكا ديال مسلم. هادي راه نحتاجها كطرحه ديال العروس. وغادي نحتاج الكروشي رقم 2. دونك هنا غادي ناخد لو فيل ديالي الخيط، ناخد الخيط ديالي وغادي نحسب على غادي ندير غرز، غادي سلاسل في الاول. غادي نحسب على المحيط ديال الصدر ديال الدميه ديالي، يعني غادي ندير بحال هكا وغادي ندير السلاسل وغادي خصها تجيني هنا باش نقفلها هنا. دونك هنا غادي ندير تقريبا، حسبت لقيت 35 سلسله. يعني دابا وليتو كتعرفوا كيفاش غنديروا السلسله. كندوروا بحال هكا، كنديروا حلقه ومن بعد غادي ندير 35 سلسله، يعني بحال هكا، 2 3 4 5 من وصل نتلاقاو من وصل 35 سلسله. اذا من بعد ما درت 35 سلسله غادي ندير 4 صفوف من غرز الحشو ولا مايسيغي. غادي ندير سلسله ارتفاع هنا، ومن بعد غادي ندير غرز حشو، يعني كندخل هنا عندي 2 حلقات كنخرج من هنا. اذا هنا بعد ما قمت ب6 اسطر ديال غرزه الحشو، هنا هاد المنطقه ديال الخصر ضروري خصني ندير لها واحد التناقص باش يجي ام تي بو ايفازي هنا. دونك كيفاش غادي ندير هنا التناقص؟ غادي ناخد الابره ديالي قد هذا. دونك غادي ناخد الابره ديالي، ومن هنا غادي ناخد الابره ديالي وغادي ندير غرزه اولا سلسله ارتفاع. هنا غادي ندير 3 غرز للتناقص وغادي نكمل عادي، يعني غرزة حشو في كل غرزة، غرزة حشو في كل غرزة حتى ل3 الغرز الأخيرة، وغادي نقوم بتناقص. من بعد ما ساليت السطر ديال التناقص غادي ندور العمل ديالي وسأقوم بعمل سطرين ديال غرز الحشو العادية، يعني بدون تناقص. غنبقى غادا بحال هكا، غادي ندير هاد السطر. اذا من ساليت عفوا من ساليت السطر الثالث غنضرب لكم القطعه كيفاش جات، كتجي بحال هكا. دابا شنو المعمول؟ غادي ناخذ هاد القطعه ديالتي وغادي نقوم بوصل الغرزه، سوف اقوم بوصل الغرزه الاولى بالغرزه الاخيره باش بمنزلقه. اذا وسوف اقوم ب3 غرز او 3 سلاسل، 2 3 غرزة للتفرقة، وفي الغرزة التالية سأقوم بعمود بلفة واحدة، سلسلة تفرقة، في الغرزة التالية عمود بلفة واحدة، سلسلة تفرقة، هنا عمود بلفة واحدة، سلسلة تفرقة، عمود بلفة واحدة. غادي يبقى بحال هكا سلسلة تفرقة وفي الغرزة الموالية عمود بلفة واحدة. غنبقى بحال هكا حتى نسالي السطر ديالي. اذا ملي وصلت الصف الاخير ودرت العمود ديالي غادي نمشي للغرزة اولا السلسلة رقم 3 وغادي نقوم بعمل منزلقة وغادي ندير 3 سلاسل ارتفاع، غادي ندير سلسلة للتفرقة وغادي نمشي لهذا الفراغ اللي كاين هنا وغادي ندير عمود بلفة واحدة، سلسلة ديال التفرقة وغادي ندير عمود بلفة واحدة، سلسلة تفرقة
عمود بلفة واحدة. فين كندير عمود بلفة واحدة؟ في هاد الفراغ اللي ما بين يعني ديك السلسله التفريق اللي درنا تماك فين كندير العمود ديالي بلفه واحده. غادي نوريكم هنا كيفاش. يعني هنا هنا في هاد السلسله درت سلسله تفريقه هنا غادي ندير العمود بلفه واحده. غادي نبقى غادا بحال هكا، يعني سلسله تفريقه، عمود بلفه واحده، سلسله تفريقه، عمود بلفه واحده. غنبقى بحال هكا حتى نكمل السطر ديالي. اذا ملي وصلت هنا، يعني غادي ندير هنا درت سلسله تفريقه، هنا غادي ندير عمود بلفه واحده، يعني هذه اخر غرزه. غادي نمشي للسلسله رقم 3 وسوف اقوم بعمل غرزه منزلقه. وغادي ندير 3 سلاسل كبدايه وسلسله تفريقه، وسوف اقوم بعمل بلفه عمل بلفه واحده، او العمود بلفه واحده. هنا سلسلة تفريقة، عمود بلفة واحدة، سلسلة تفريقة أولا عمود بلفة. غادي نبقاو مستمرين بحال هكا، يعني عمود بلفة واحدة وسلسلة تفريقة حتى تبقى لنا واحد نصف سنتيمتر على الأرجل، حيت هي اللي فيها غادي ندير هادوك الوريضات. يعني غادي نبقى مستمرة حتى تبقى واحد نصف سنتيمتر ونطلقها. اذا هنا من كملت هاد الجزء هذا، يعني كنت كندير عمود بلفه واحده وغرزه للتفريقه، يعني بقى ليا والو على الرجل، تقريبا واحد 1 سنتيمتر ولا نصف سنتيمتر. غير هو خصنا نردو البال انني خصني ندير هنا من مضاعفات 3، لانني غادي ندوز للمرحله الاخرى ديال الورود. يعني خصني غادي ندير ورده في سطر وفي سطر لا، وردة في سطر وفي سطر لا، وردة في سطر وفي سطر لا. يعني خص يكون مضاعفة 3. يعني عندي 1، هنا عندي 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. هاد الصف الاخير غادي نحيد دابا الكسوه اولا الفستان باش نشوفوا المرحله المواليه. اذا في من ساليت درت هنا، يعني هنا درت هنا ساليت درت غادي ندير منزلقه، غادي ندير 3 سلاسل، وغادي ندير هنا 5 أعمدة بلفة واحدة. هنا كذلك 5 أعمدة. هذا ما غادي ندير فيه والو، غادي نمشي عاوتاني هنا وغادي ندير 5 أعمدة أعمدة بلفة واحدة. هنا ما غادي ندير والو، غادي ننقز هذه وغادي نمشي للموالية وغادي ندير 5 أعمدة بلفة واحدة. هنا ما غادي ندير والو، غادي نقص هنا وهنا وغنمشي ندير 5 أعمدة بلفة واحدة. غادي نبقى بحال هكا حتى نكمل السطر. اذا من ساليت الصف ديالي غنخلي هذه، غادي نقصها وغادي نمشي لهنا وغادي ندير منزلقه، غادي نقوم غادي نقطع الخيط باش من بعد ندير ليه تنظيف. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لهاد الصف الاول، يعني هنا هاد لابارتي هادي، وغادي نركب الخيط باش نوريكم يعني هاد العمليه غادي نقوم بها هنا. اذا غادي ناخذ لاغوط ديالي، غادي نقلبها بحال هكا الجهه ديال الظهر، غادي
ناخد في هاد البلاصه السلسله، يعني السلسله اللي كنا كنسدو بها اولا كنغلقوا بها الصف. غادي ندخل بحال هكا، وغادي ناخد الخيط ديالي وغادي ندير هذا، نديرو شويه طويل باش نقدر نعمل ليه تنظيف. غادي ندير 3 سلاسل كبدايه، 3 سلاسل، وغادي ندير فيها 4 أعمدة بلفة واحدة. 4. من بعد غادي ننقز السلسلة هنا، وغادي ننقز هذه وغادي ندور اللي موراها، وغادي ندير نفس العملية. شويه في الاول كتجي صعيبه، ولكن من بعد غتجي سهله. غادي ندير 5 أعمدة بلفة واحدة. عاوتاني غادي نقز هذه اللي حداها وغنمشي للاخرى، يعني المواليه لا اللي موراها، وغادي ندير 5 أعمدة بلفة واحدة. عاوتاني غادي نقز اللي موراها، ما نخدمش فيها، وغنخدم هذه لا ما غاديش نخدم فيها. في المواليه غادي ندير 5 أعمدة بلفة واحدة، وغنبقى بحال هكا حتى نكمل الصف. اذا ملي وصلت الغرزه الاخيره درت 5 الأعمدة بلفة واحدة. دابا غادي نقفل في السلسله رقم 3. غادي ندير منزلقه. من بعد غادي نقطع الخيط ديالي حتى من بعد نقوم بعمليه التنظيف. من بعد غادي ناخذ الخيط ديالي وغادي، يعني درت هنا غادي نخلي هاد السطر ما نخدمش فيه، غنخدم في السطر الموالي في السلسله هنا. هاد السلسله هادي غادي ندير كالعاده 3، نقص شويه الخيط، غادي ندير كالعاده 3 سلاسل. غادي نركب الخيط ديالي ندير 3 سلاسل. دابا غادي ندير 4 أعمدة بلفة واحدة. غادي نخلي هاد السطر ما غاديش نقيسو، غنمشي السطر اللي قبل منه، اللي بلوطو اللي بعد منه، يعني الغرزه اللي بعد منها، وغادي ندير كالعاده 5 أعمدة بلفة واحدة. هاد الخيط خصني نحيدو باش ما يمش. دونك هنا
اذا هنا مدة 5 اعمدة بلفة واحدة. غادي نخلي يعني هاد الفراغ ما غاديش نقيسو، الفراغ اللي من موراه غادي ندير 5 اعمدة بلفة واحدة. غنبقى بحال هكا حتى نسالي هاد الفستان كله. يعني غادي نقص وحده، ما غاديش نخدم فيها المواليه، نخدم فيها المواليه ما نخدمش فيها، اللي موراها غادي نخدم فيها، يعني 1 على 3. من بعد باش نوريكم كيفاش غيجيو هاد الورود في الفستان ديالي. اذا هنا وصلت تقريبا للسطر الاخير، يعني ملي ساليت السطوره كامل اللي درت هنا ديال هاد لاغوب. من بعد ما كملت هاد السطوره كاملين، يعني وصلت للسطر الاخر، وهنا غادي ندير، يعني وصلت هنا غادي نزيد هنا 3 الأعمدة بلفة واحدة. غادي نزيد 2 لأن كنا درنا 5 الأعمدة بلفة واحدة. من بعد غادي ندير هنا في السلسلة الثالثة غادي ندير منزلقة، وغادي نقطع الخيط ديالي، وغادي ندير وغادي نخرج الخيط ديالي. من بعد هاد الخيوط كامله غادي ننظفها، يعني غادي ناخذ واحد الابره وغادي نخبي ديك الخيوطه باش ما يبقاوش يبانوا ليا. غنبقى بحال هكا حتى نخبي جميع الخيوط اللي عندي في هاد الكسوه ولا في هاد الفستان. غنبقى بحال هكا نخبيه، نقطعو بحال هكا، غنبقى حتى نخبي هاد الخيوط كاملين اللي هنا. من بعد ما كملت هاد لاغوب وخبيت كاع الخيوط اللي كاينين، غادي ندير نسدها بواحد السداده ولا واحد القفل هنا. غادي نلصق هذه هنا بحال هكا، وهذه في لوطر كوتي من هنا نشد هنا. نحاول نصايبهم بواحد الخيط من نفس اللون ديال الخيط اللي صايبت به الفستان. اذا غادي نثبت هنا، غادي ندير الابره ديالي هنا، بحال هكا. غادي نثبت عاوتاني هنا، غادي نبقى بحال هكا. غادي نبقى بحال هكا بهاد الطريقه حتى غنلصقهم بجوج. سينون تقدروا تستعملوا هادو حتى هما مزيانين باش نسدو بهم هاد الكسوه هادي. من بعد دابا انا سديت هنا، درت هذيك جوج، هذيك القفل ديالها ولا السداده ديال لاغوب. غادي نلبسها لا بوبي ديالي، غادي نحاول ندخلها لي بيا من هنا. غادي نلبسها لها بهاد الطريقه هادي، بحال هكا، وغادي نسد ليها الجهه ديال الظهر ديالها. من بعد غادي ناخذ هاد لو فوال لهنا، وغادي ناخذ واحد الفيجيل ولا واحد بوس صغير، وغادي نلصق ليها لو فوال ديالها بحال هكا. وغادي نوريكم النتيجه في التصويره الاخيره.